عرفتي صفاء اختي ما يمكنش. عرفتي راه كنقول لك يلاه جايه للخدمه. والله القسم الا انا فرحانه بخدمتي وفرحانه ب les services اللي كنعطي. ما انتي كتواصلي معايا بهذه الطريقة هذه وصافي، ولينا كنتعاودوا مع بعضياتنا. donc اللهم لك الحمد. راه ماشي غير انت يا صفاء، راه كاع les clients اللي تعاملت معاهم الله يعمر ليهم الدار، اللهم لك الحمد. شوفي شوفي، هذه قلتي لي غزلان خليني معاك على القرص، بغيت داك الجديد انا الاولى نشوفو. ها انت، انا غن partager معاك، والله تن partager حتى لكلياناتي. شوفي شوفي كيفاش داير ديال السميله اللي كنتي خديتي اول مرة في ال noir، عقلتي؟ ما يمكنش، راه ما يمكنش ما يمكنش. انا نقول لك حتى ثمنها بشحال غادي تكون. هذه غتكون 370 درهم. فنه، تستاهل وتستاهل اكثر. عرفتي الثمن اللي عطيتها؟ اقسم بالله العلي العظيم الا تستاهل اكثر منه، والله القسم وربي شاهد عليا، كاع ما خصني نحلف في هادشي هذا. صافي، باينة باينه، شرح الواضحات من الموضحات. شوفي الفن كيفاش داير، شوفي ال doré بال beige. لا لا لا، ما يمكنش، خصني نلبس لك شي وحيده. هذه اللي كنوريكي 36، انا غنوريكي هنايا 8. واقيلا غنمشي اليوم بلا بانطوفه، غنمشي لابسه هاد الصنداله هادي. واو، شوفي شوفي، ما يمكنش، كنقول لك زوينة زوينه، خايبة خايبه. انا الحمد لله، اللهم لك الحمد. شوفي فنه فنه فنه، سميلتها رطيطبه وجاية compensée من القديم. عرفتي ماش ما لبستيها هادي، لبسيها مع جلابه، لبسيها مع ensemble، ماش ما درتيه فنه. هادي غتستحق واحد الفيديو اللي واعر ان شاء الله باذن الله. انا حبيت، عجباتني، اللهم بارك.